قفل چهارم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. برحمتك يا أرحم الراحمين.